السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين وجعله هداية للمتقين وبه يعز المؤمنين ويذل المشركين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين الذي بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أنا العبد الضعيف شاهي الأريابي من منطقة صالح نغر الأريابية، أحد المشاركين في الدورة التدريبية الشهرية الثالثة المنعقدة في رحاب دار العلوم راني كاتماندو التابعة للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال. بعد أن قطعت مسيرة علمية طويلة استمرت 10 سنوات، حصلت على شهادة الفضيلة من دار العلوم ديوبند. لكنني لما فرغت من الأيام التي قضيتها فيها وتخرجت منها، شعرت بأنني لا أقدر على التكلم باللغة العربية، ولا أستطيع أن أتكلم مع أي شخص بهذه اللغة. رغم ذلك أني تعلمت وتدرست 6 سنوات بل 10 سنوات في المدارس المختلفة المنتشرة الكتب العربية، حتى قرأت الكتب التي تسمى الصحاح 6 وما إلى ذلك من الكتب العربية، لكنني ما استطعت أن أقدر على التكلم بهذه اللغة العربية، ولا أتمكن من النطق بإتقانها، ولا أتحدث بهذه اللغة العربية. فقررت أن أشد الرحال إلى هذه الدورة التدريبية الشهرية للمشاركة فيها لكي أحصل على القدرة باللغة العربية. فلما وصلت إلى هذه الدورة التدريبية الشهرية المنعقدة في رحاب الجامعة الإسلامية دار العلوم راني كاتماندو، فوجدت فيها كل ما أريد وكل ما أبحث عنه وكل ما أتمنى، بل أكثر مما توقعت. واستفدت منها كل الاستفادة، وشعرت أنني أيضا أستطيع أن أتكلم باللغة العربية مع أي شخص أي موضوع، حيث وفر لنا هذا المعهد البيئة العربية التي شجعتنا على التكلم باللغة العربية، مما ساعدتنا على تعلم اللغة العربية كل حين وآن، حتى أني أيضا بحمد الله أن أستطيع أن أتكلم مع أي شخص أي موضوع ولو كان شيئا فشيئا، كما تشاهد الآن في الفيديو. أيها الإخوة، هذا المعهد الذي ليس له بناء هو ليس معهد فقط، بل هو حركة عربية ينفخ الروح العربي في النفوس بخدماته العربية من 12 سنة في الهند ونيبال. هذا المعهد ليس لهذا العهد فقط، بل هو لكل عهد. هذا المعهد وفر للطلاب وللمشاركين وللطالبين كل التسهيلات الممكنة التي تشجعهم على تعلم اللغة العربية بكل سهولة، بكل معنى من السهولة واليسر. في النهاية أنا أقدم الشكر والامتنان والتقدير والمحبة إلى فضيلة الشيخ شرفي عالم القاسمي حفظه الله تعالى ورعاه ومن كل شر مخاف، المؤسس لهذا المعهد الإسلامي العربي، وابنه البار حماد الكريم الندوي حفظه الله تعالى ورعاه، الذي يقوم بهذا المعهد كل حين وآن حتى يعتقده كل سنة في المدارس المختلفة المنتشرة في عموم الهند ونيبال، ويوفر لنا وللطالبين وللراغبين فيها كل التسهيلات الممكنة حتى
بذل من أنفسه. وهكذا كما توجهوا بالشكر الجزيل إلى جميع المسؤولين والأساتذة من هذا المعهد الذين قاموا بنشاطات المعهد الإسلامي العربي. ولا أنسى شكر أساتذتي الكرام وعلى رأسهم الشيخ عزيز الرحمن الإشاعتي المدير العام للمعهد لفار نيبال، ونائبه فضيلة الشيخ إمام الدين الإشاعتي، وهكذا الشيخ الأستاذ تصور حسين القاسمي، والشيخ سفيان غني الندبي، والشيخ توفيق أنور القاسمي، والشيخ أبو بكر الصديق القاسمي مدير دار العلوم نانيبند كاتماندو، الذين ساعدونا على تعلم اللغة العربية وبذلوا من أنفسهم للمشاركين في الدورة الشهرية التابعة للمعهد الإسلامي العربي المنعقدة في رحاب دار العلوم نانيبند كاتماندو نيبال. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجزيهم جزاء حسنا، وأن يجعل هذا المعهد منارة للعلم والمعرفة للطالبين وللراغبين فيها بفضله وبفضل هذه اللغة العربية التي اختارها للقرآن الكريم وجعلها لسان النبي الصادق الأمين ولسان أهل الجنة نعيم. والسلام عليكم ورحمة الله.